الزعتر، وأهم الفوائد الصحية العظيمة لتناول الزعتر. الزعتر هو عشبة تنبت في منطقة البحر الأبيض المتوسط، وله استخدامات غذائية وطبية وعطرية. وأوراق الزعتر وأزهاره وزيته جميعها تستخدم لعلاج مجموعة كبيرة من الأعراض والأمراض، بما فيها الإسهال وألم الحلق وألم المفاصل والمغص، وله خصائص مطهرة ومضادة للبكتيريا والفطريات. ويستخدم زيت الزعتر كقاتل الجراثيم في غسولات الفم والمراهم، ويمكن أيضا وضعه على فروة الرأس لعلاج الصلع، ويمكن أيضا استخدامه لمقاومة الالتهابات البكتيرية والفطرية في الأذن، بالإضافة إلى فوائد مغلي الزعتر المتعددة. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم مراجعة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. فوائد الزعتر: ويحتوي الزعتر على مادة الثيامولة، والتي تعد واحدة من مجموعة مركبات معروفة باسم المبيدات الحشرية، وتعمل هذه المواد على تدمير الكائنات الحية الضارة مثل البكتيريا المعدية. ولعشبة الزعتر فوائد صحية وبيئية عديدة، أبرزها ما يلي: قتل بعوضة النمر، وهي بعوضة موطنها الأصلي المناطق الاستوائية وشبه الاستوائية في جنوب إفريقيا. فوائد الزعتر في خفض ضغط الدم، الوقاية من الالتهابات البكتيرية المنقولة في الغذاء، الوقاية من سرطان القولون وعلاج سرطان الثدي وعلاج عدوى الخميرة، إطالة استقرار الزيوت الطاهية وعلاج مشاكل الجلد الشائعة، وعلاج حب الشباب. لمغلي الزعتر فوائد صحية للأشخاص الذين يعانون من الأمراض المزمنة والالتهابات التنفسية والسمنة والشد العضلية والأرق ومرض الزهايمر وغيرها الكثير. ويعود السبب في ذلك إلى احتوائه على نسبة مرتفعة من فيتامين ج وفيتامين أ، ومن الحديد والمغنيسيوم والبوتاسيوم والفسفور والمركبات المضادة للأكسدة. وتوضح النقاط التالية فوائد مغلي الزعتر: خصائصه المضادة للأكسدة، حيث يعمل على تخفيف أو الوقاية من الكثير من الأمراض، أهمها الدوارة والتصلب اللوحي المتعدد والتهاب الكبد، بسبب خصائصه المضادة للالتهاب والمضادة للأكسدة، فإنه يعمل على مهاجمة العوامل الممرضة والمسببة للسعال، وبالتالي تسريع الشفاء. تخفيف الوزن: يعمل الزعتر على كبح الشهية، لكنه في المقابل يعزز الطاقة ويمد الجسم بالمغذيات المفيدة، مما يؤدي إلى تقليل تناول الطعام، والمركبات الموجودة في مغلي الزعتر تعزز الأيض، مما يساهم في حرق الدهون. الحمل: لكن لابد من استشارة الطبيب قبل تناول مغلي الزعتر أثناء الحمل. تشنجات الحيض: يعد مغلي الزعتر فعالا جدا في التخلص من تشنجات الحيض بسبب خصائصه المضادة للتشنج، ويعمل أيضا على التخلص من الألم وعدم الراحة أثناء الحيض، وكذلك تحسين تقلبات المزاج في هذه الفترة. دعم الجهاز المناعي بسبب احتوائه على كميات كبيرة من فيتامين ج ومضادات الأكسدة، حيث يعمل فيتامين ج على تحفيز إنتاج خلايا الدم البيضاء، ومضادات الأكسدة القوية مثل الثيامول، وتعمل على تخفيف الإجهاد التأكسدي من خلال التخلص من الجذور الحرة التي ينتجها الجسم. وطبيعة مغلي الزعتر المطهرة والمضادة للبكتيريا تعمل على التخلص من الالتهابات ومسببات الأمراض. الإدراك: يعمل الثيمون على زيادة مستويات الأوميغا 3 في الدماغ، والتي بدورها تعمل على تحسين الإدراك ومنع مشاكل الإدراك المرتبطة بالعمر. الهضم: بسبب خصائصه المضادة للالتهاب والبكتيريا وطبيعته المهدئة، فإنه يعمل على تحسين الهضم. طريقة تحضير مغلي الزعتر: يمكن تحضير مغلي الزعتر من خلال توفير المكونات الآتية: ملعقة صغيرة من أوراق الزعتر المجفف، وكوبان من الماء النقي، وملعقة صغيرة من العسل، وشريحة ليمون. وتكون خطوات التحضير على النحو الآتي: وضع الماء على النار حتى يغلي، ثم تركه على نار هادئة، إضافة الزعتر المجفف إلى الماء وتغطية الوعاء، ترك الخليط على النار لمدة 5 دقائق، إبعاد الخليط عن النار وتلقيه لمدة دقيقة أو دقيقتين حتى يبرد. سكب مغلي الزعتر في الكوب، ثم إضافة العسل وشريحة الليمون حسب الرغبة، ويمكنكم تحضيرها بالطريقة التي تفضلونها. أضرار تناول الزعتر:
في الغالب يكون الزعتر آمنا عند تناوله بكميات معتدلة في الطعام، ومن الممكن أن يكون آمنا عند تناوله عن طريق الفم كدواء لفترات قصيرة، وقد يتسبب عند بعض الأفراد بحدوث اضطرابات في الجهاز الهضمي أو صداع أو دوخة. وزيت الزعتر قد يكون آمنا عند استخدامه على الجلد، لكن قد يتسبب بتهيجه عند البعض، وهناك مجموعة من التحذيرات حول استخدام الزعتر تبينها النقاط التالية. الحمل والرضاعة. يكون الزعتر آمن للمرضعات والحوامل عند تناوله بكميات معتدلة في الطعام، لكنه غير معروف حتى الآن إذا كان آمن عند استخدامه بكميات كبيرة كعلاج. الحساسية من التوابل أو النباتات المشابهة. الأشخاص الذين لديهم حساسية من التوابل قد يكون لديهم حساسية من الزعتر. يعمل الزعتر على إبطاء تخثر الدم، وتناول الزعتر قد يزيد من خطر النزيف خاصة عند تناوله بكميات كبيرة. الأمراض الحساسة للهرمون مثل سرطان الثدي وسرطان الرحم وسرطان المبيض، قد يقوم الزعتر بدور مشابه لدور الأستروجين في الجسم. فإذا كان الفرد يمر بحالة صحية قد تتغير للأسود عند التعرض لهرمون الأستروجين، ينصح بتجنب الزعتر. العمليات الجراحية. قد يقلل الزعتر من سرعة تخثر الدم، فإذا كان هناك قلق من زيادة النزيف أثناء أو بعد الجراحة، يجب التوقف عن تناول الزعتر على الأقل لمدة أسبوعين قبل الجراحة. فوائد الزعتر المذهلة للتنحيف. يعتبر زيت الزعتر مدر جيد للبول، فهو يساعد على تخليص الجسم من الماء والأملاح الزائدة. المواد السامة الأخرى من خلال زيادة التبول، وهذه الخصائص تجعله مفيدا لخسارة الوزن وخفض ضغط الدم، وهو مفيد كذلك للأفراد المصابين بفشل كلوي مزمن.